أهلا وسهلا ومرحبا بكل المتابعين والمتابعات بالناس اللي قاعدة اللي تابع فينا في الباج فيسبوك متاعنا، في الشين يوتيوب برومي عبد الرزاق. مرحبا بكم ناس اللي تهمها الهجرة إلى كندا، ناس اللي بعثت لي السيفيات متاعها من جميع أنحاء العالم، الناس اللي تحب تحسن وضعياتها، الناس اللي تحب تأمن عائلاتها وصغارها. مرحبا بالناس الكل من جميع أنحاء العالم، من جميع أنحاء العالم بجميع أنواع الدوسيات وأنواع لي تيب نتاع لي دوسي، خاطر فما أنواع نتاع لجوء نتاع إيتود نتاع هجرة نتاع أنواع الكل، معناها طرق الكل، فيزا توريستيك، الناس اللي تعمل تمبورير، اللي يعمل اللجوء الإنساني، اللجوء السياسي. مرحبا بالناس الكل، الناس الكل قاعدة تبعث وقاعدين إن شاء الله نقدموا في الإضافة ونعاونوا في الناس ونزيدوا معناها نزيدوهم البلوس ان شاء الله في حياتهم ميم حتى بالمعلومه. دونك مرحبا بكم الناس الكل، نشكركم شكر جزيل على تشجيعاتكم، معناها ميرسي بوكو للي تشجعوا فينا وتبارتاجيو لي فيديو نتاعنا وتشجعونا تكتبونا لي كومنتير. عندكم ثقة فينا، يعطيكم ألف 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 صحة. كيما إن شاء الله نكون قد الثقة نتاع الناس اللي مدتها لي، نحكي على الناس الانتريسي، نحكي الناس اللي تعرف ما معنى الهجرة، ما معنى البروجي معناها نتاع الهجرة إلى كندا، الناس اللي قدمت اليوم، مش نحكي مع الناس اللي قدمت شوي في الدوسيات نتاعها، الناس اللي مازالت مش معناها قاعدة تبعث في لي سي في. مرحبا بكم، إن شاء الله ربي يوفقكم. الناس الكل قاعدين نعملوا في جاهد باش نوصلوكم إلى بر الأمان ونحطوكم على السكة والبونون دروا اللي يهزكم إن شاء الله للبر الامان ان شاء الله، وتسافروا ومعناها وتحققوا احلامكم كل ان شاء الله، احلام الكل ان شاء الله ربي يحقق احلام الامه الاسلاميه الكل. دونك نقول لكم معناها اليوم مش نحكيو كيفاش معناها انت تلقى خدمه، كيفاش انت معناها جوست ديريكت، خاطر السؤال هذا يطرح عليا برشا وهو موش وقته، مازال موش وقته. معناها راهو ما فما حتى واحد بطال، راهو ما فما حتى واحد يقعد ما يخدمش، راهو ما فماش عبد يحب يولي انفستيسور ما يوليش، ما فماش عبد يحب يولي ما نعرفش شنو اي حاجه تحب تقراها وتوليها الناس الكل. ما فما قرايه معناها الادولت، الناس الكل تعمل فورماسيونات وتمشي تعمل بيلوتاج طياره، تعمل ايش تحب معناها، اللي تحب تعمل، تعمل ميدسان، تعمل اللي تحب، ميم يكون الاج نتاعك كبير. فما الفورماسيون توفر لك الدوله 42 الف سنين، 4000 استغفر الله، 4200 ساعه. اذا كان تكون ايميغرون توفر لك الدوله 4200 اور معناها قرايه ايتود، معناها بالبري بورس تقرا وتعمل لي فورماسيون نتاعك، معناها لي فورماسيون فما دي فورماسيون نتاع 700 ساعه، نتاع 500 700 600 كذا، فهمت معناها تنجم تقرا برشا قرايات وتعمل لي فورماسيون نتاعك وتتقدم. اليوم قلنا مش نحكيو على الناس اللي تفركس تقول انا كيفاش نخدم، ايش مش نخدم، اسكو نخدم ولا لا، اسكو موجوده الخدمه. قلت راهو ما فماش بطاله، اما هاو مش نقول لك يا اخي الكريم من غيري انا ومن غير حتى واحد، انت كملت الدوسي نتاعك مش تهاجر. الناس اللي جايه اللي مش تجي، والناس اللي تسال كيش مش يصير كي مش نجي. دونك كي مش تجي ولا كي مش تجي ان شاء الله ربي يسهل لك، للناس الكل يسهل للامه الكل. راهو اول نهار في المطار فما برشا حاجات باش يمدوهم لك من المطار. انت ايميغرون فما صالون، ما تعديش انت ما تعديش مع الناس العاديه، تتعدى تمشي فما صالون ديميغراسيون، تلقى ناس غاديك اسمك افيشي معروف وقتاش دخلت، معناها اول نهار مش تدخل فيه وامورك مريقله، معناها افيشي يتبعوا فيك باللحظه باللحظه. دونك كي تدخل يعطيوك لي زادريس، بارمي لي زادريس هذوما يعطيوك ادريس نتاع قلناها قبل نتاع لوبجيكتيف دانتيغراسيون، مش تعمل الانتيغراسيون نتاعك تمشي هذه سيرفيس كندا تابعه غوفرنمونتال، معناها تابعه الغوفرنمون، تمشي لهم تعمل انسكريبسيون لهم تغدوه الصباح تاخذ تيجي اليوم الصباح تمشي لهم تعمل الانسكريبسيون نتاعك. كي تعمل الانسكريبسيون نتاعك يقولوا لك يجي غدوه راك مش تبدا تعمل فورماسيون تاعك، تعمل فورماسيون ب 5 جور، ال 5 جور هذوكم شاك جور يدخلوا، معناها شاك جور يدخلوا كل مره دو تروا، معناها كوبل كل مره يدخلوا عليكم زوز، يدخلوا للصالون دو فورماسيون يدخلوا زوز. شكون من هذوما اللي يدخلوا؟ هذوما الشركات يجيكم فم سير تيران ويقولوا لكم انتم ساعه تبدوا معناها لوبجيكتيف دانتيغراسيون، تبدوا تحضروا في السيفيات نتاعكم، تحضروا في شنو كيفاش باش تخدم، مش تعمل، شنو برنامجك، شنو البلان نتاعك ا بي سي، كيفاش تعمل، فين تسكن، فين كذا، وتبدا
تبدا الدوله تبعث في الناس كل مره، يدخل كل ساعتين معناها يدخلوا زوز يقولوا لكم احنا رانا من الشركه الفلانيه، اذا كان تحبوا تجيو تخدموا معنا مرحبا بكم، شكون فيكم معناها بور يصح لنا لهنا بعد الفورماسيون نتاعو احنا نتصلوا بيه ويجيوك ويهزوك بالكهرباء وتمشي تخدم معناها يوصلوك تخدم وترجع يوصلوك البلاصتك. مي هذوما ديزاجونس يخلصوا معاك، هذوما ديزاجونس تو يجي نهار ان شاء الله ونشرحوا معناها كيفاش تخدم بالكدا. هذوما ديزاجونس يخدموا معاك مي غوفرنمونتال معناها بالغوفرنمون سيكوريتي معناها امورك اسيوري امورك منظمه. اما شنو هي هذوما الخدم معناها الناس الكل معناها الخدم في المعامل في ليزوزين في الحاجات هذوما موجودين بارتو. ساعه تلقاها 12 $12 سامحوني، ساعه تلقاها $12 معناها اقل المينيموم معناها $12 الساعه، وتبدا تخدم 5 جور بار سومان معناها. عند مثال انا نعرف شكون جاي اليوم قعد جمعه بعد جمعه مشى مع الجروب هذيك اللي مشى معاها ودخل يخدم في معمل يقصوا في اللحم ويقصوا في الدجاج وما نعرفش يعمل 5 جور ياخذ في $500 بار سومان ويخدم معناها سافاي وقت يستنى في الفورماسيون نتاعو يخدم وبرو منظمه وما عنده حتى مشكله. قال لي باهيه ومزيانه وقال لي مليحه يا خويا وان شاء الله عليها وسافا معناها. هذه الناس اللي تحب تخدم معناها. وفما ناس اخرين ديريكت كي تمشي كي تجيوك الشركات هذوكم ويقولوا احنا حشتنا بوست انجينيور انفورماتيك، حشتنا بوست جيستيونير، حشتنا بكذا شكون موجود في كذا كذا، يجي اعمل لونتروتيان تك تعمل لونتروتيان تك. اذا كان انت بعيد كل البعد خذي دبلومك وبعيد على الاكسبيريونس وبعيد ما عندكش معناها الباز، اما الباز عندك نتاع القرايه تحب تقعد في الدومين هذاك يعملوا لك ميزاجور للقرايه نتاعك نتاع لاس بي اتيستاسيون دو سبيسياليتي وتدخل سوق الشغل وربي يوفقك ان شاء الله. تحب تبدل القرايه تقرا حاجه اخرى، تحب تخدم خويا اي خدمه معناها اي حاجه تاكسي اي حاجه تخدم موجوده الخدمه من بعد تعمل برمي نتاعك وموجوده الخدمه وما فما حتى واحد قاعد بطال، الناس كل تخدم والناس كل مقدمه والناس كل. المشكله اسكو انت في بلادك، انت في البلاد معناها كي تخدم في بوست باهي اسكو موفر الكاليتي دو في معناها بالشهريه هذيك تنجم توفر الكاليتي دو في لعائلتك للدار للناس الكل تنجم. ما نتصورش انا كان تنجم معناها توفر الكاليتي دو في مهما تكون معناها السالير نتاعك عالي برشا صعيبه معناها كان نجم واحد يوفر كاليتي دو في. حتى كان توفر كاليتي دو في ماكش مسؤول انت على ربيت ولادك، ماكش مسؤول انت على عائلتك معناها مش معناها ماكش مسؤول انت مش تقري ولادك هاوش معناها مش مسؤول، انت مسؤول على ربيتهم على اخلاقهم على ماكلتهم شرابهم لبستهم كذا. انت ماكش انت يا اخي الكريم مش تمشي تقريهم تتبعهم في المدرسه تقريهم مش تقريهم في الليسي مش تهزهم معناها اللعب مش يخرج مش تحط له معناها انت مانيش قدام الدار. فما حاجات معناها يتجاوزونا ما نجموهمش. حاجات هذه تتخدم معناها بالتكافل تتخدم معناها يد ويبدا سيستم معناها يحكم في الناس الكل. اليد اللي ما تمدش معناها ما تتقص، اليد اللي ما تمدش تتقص. لازم الناس الكل تمد يديها باش الناس الكل تعاون ويوفروا كاليتي دو في للناس الكل اللي يخدم واللي ما يخدمش والقاعد واللي عنده واللي ما عندوش والناس الكل. كاينش ناس ما نعرفش على الانديفياسيون مي الناس اللي تحت معناها ظل الدوله ناس مريقله تخدم. هذا هو شنو نقول انا الفرق. مش المشكله اني انا نخدم ولا ما نخدمش انا كذا، اسكو انا النيفو نتاعي والواحد نوفر انا الكاليتي دو في اللي موجوده للناس الكل. ما نتصورش. دونك انا ماذا بيا نشجع العباد على ان تعمل معناها دوسياتها ومرحبا بالناس الكل تعمل دوسيات. اللي نجم يعمل دوسي وحده وراني مانيش نشجع باش يجيو يعمل مرحبا بكم. انا اللي نجم نعمله معاكم قاعد نعمل فيه ان شاء الله ربي خويا يوفق الامه. نجم تعمل دوسيك وحدك وتكمل الديمارش نتاعك وحدك وتاخذ معلومات من الانترنت ومن لي باج فيسبوك بلان دو باج معناها فيسبوك اللي شان يوتيوب ما شاء الله الاولاد الكل يعاونوا الناس الكل قاعده تعاون الناس الكل تعمل في لي فيديو يعطيهم الف صحه وخميس عليهم. الناس كلها راهي قاعده عاطيه من وقتها وعاطيه من فلوسها وفلوسها ودنيتها وحياتها وكذا راهي ويعاونوا. فما ناس قاعده تعاون لا شيء معناها عندهم هدف معناها الهدف نتاعهم نبيل يحبوا يعاونوا الناس اللي وجه الله. فما ناس قاعده تعاون ما عادش عندها مبتغى وما فما حتى مشكل. المفيد بيه انك انت قاعده تعاون وقاعده تقدم بالعباد وقاعده توري معناها تنور في الناس. ان شاء الله يا ربي يوفق كل عبد معناها طالب الخير للخير والمسلمين. وهذا هو كيفاش دبر الخدمه. ما تحيرش يا اخي ما تحيرش.
راهو من النهار الاول في المطار توضح لك برشا حاجات، وان بليس فما حاجه صغيره، معناها حاجه صغيره باش نقولها. الناس اللي قاعده تبعت لي في السيفيات البروفيسيونيل نتاع الهجره، هذاك ان سي في بروفيسيونيل، السي في نتاعك البروفيسيونيل معناها في ليتود نتاعك، في قرايتك وعمرك دليل كذا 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 اللي عملته، اللي عندك فيه شيء. فما ناس اخرين عنده خبره كبيره، خبره كبيره في راسه، ما عندوش ما عندوش ما يثبت، معناها في الخبره نتاعو ما عندوش ما يثبت باش يحطها في السي في. دونك انا نقول لك الخبره الكبيره هذيك نتاعك، انت تو حطيت السي في نتاعك على السكه. الناس هذي معناها قلت الناس العباد اللي حاشتها معناها واللي تحطت ديجا وقدمت في دوسياتها، حطيت السي في نتاعك الصحيح على السكه. تعمل تو لي سي في اللي فيه من الخبره نتاعك اللي تنجم تعملهم، بخاطر السي في ديما يقعدوا فيه معناها الحاجات ايدونتيك الفوق هذوك هما بيدهم، واللوطه تمشي تكون انت تبدل عندك الخبره. خدمت هنا، انا خدمت جيني سيفيل وقريت ميكانيك، انا قريت ميكانيك وخدمت انفورماتيك، انا كذا. تحكي تقول ومش تثبت التيران وسوق الشغل معناها محلول، وانت كي تمشي معناها تعمل انتروتيان تقول راني جو سوي كابابل باش نعمل كذا وكذا، ما عنده حتى مشكله باش يقول لك تفضل خويا هذه السدره وهذا الحصان، وريني ايش نجم تعمل، تنجم تدخل سوق الشغل معناها سون ايتود وسون حتى شيء. وان شاء الله ربي يوفق الناس الكل وربي يوفق الامه، وميرسي بيان على تشجيعاتكم. بربي بارتاج الفيديو، وان شاء الله في ان شاء الله يا ربي ان شاء الله معناها باش نقدموا حاجات جديده معناها للناس، باش نقربوا للناس شوي مع لي تونيزيان اللي معناها ان شاء الله نقربوا لكم شوي، لي زالجيريان اوسي زاد المغاربه سي بون معناها احنا قراب منكم والحمد لله. وخيالنا في ليبيا يطلبوا ياسر في اللجوء، معناها يطلبوا ياسر معناها يبعثوا لي باش يعملوا اللجوء. فما ناس معناها عمرها صغير ما يسمحش باش تعمل دوسيات، معناها نقولوا لهم راهو معناها يلزم عندك شكون معناها يكون عمر الراشد يفوت 18 ans. ومرحبا بكم بالناس الكل، مرحبا بخينا الليبيين ان شاء الله، الليبيه ان شاء الله خويا يفك غلبتهم ان شاء الله، وربي يهدي ان شاء الله النفوس وتكون بلادهم معناها تزدهر ان شاء الله وتريد ان شاء الله، والبلدان الامه الاسلاميه الكل ان شاء الله تريد وتزدهر ونحب الرياض معناها والمستقبل الزاهر لاولادنا ولولاد اولادنا. وان شاء الله هذا هو معناها نطلبوا معناها منكم بارتاج الفيديو ولايك معناها باش تشجعونا. وكان فما معناها ديزوبسيرفاسيون في لي فيديو في حاجات تحبوا تعرفوهم كالعاده دي كومنتير، وان شاء الله نكون قد المسؤوليه ونعاون فيكم بالكدا ونقدم معنا في الاعانه بالكدا. ديما ما حاول اللي حطيته على السكه ما يرجعليش لي انا، حطيتك على السكه سي بون. انسيستي على الافوكا نتاعك انسيستي على الافوكا نتاعك في الباج نتاعك معناها في الجروب اللي انت فيه، في الجروب اللي انت فيه شاك جور اكتب له مسيو كذا كذا كذا، هو يراك وقاعد يكتب معناها لي زافوكا قاعدين يكتبوا معناها في البوبليكاسيون. دونك تكمل معناها مع انسيستي عليه هو، وكي هو يتجاوز كل حاجه فما حتى مشكله ترجع لي انا. ان شاء الله ربي يوفقكم الناس كلهم، ميرسي بيان وباي باي، تصبحونا على خير ان شاء الله في فيديو اخر نحكيو في حاجه اهم وخير. واذا كان فما اقتراحات فما حتى مشكله تكتبوا لي وانا نسمع كلامكم وعلى راسي، وباي باي تصبحوا على خير.